Fucking hell, there's 50,000 straight. I see him busting white Russian. Crush the touch, hush the busting. Heads your best. Sick of dead. You're Russian, right? Russian. السلام عليكم خوتنا، ان شاء الله كامل راكم لاباس. خوكم محمد امين معكم. اليوم حبيت نقول لكم كيفاش راني نحس من نهار جيت من ساسكاتون لفانكوفر. راكم على بالكم دوكا كاميرا جديدة، ميكروفون جديد، وما نكذبش عليكم راني شفت واحد الدعم في اليوتيوب، وشفت واحد الدعم surtout بزاف في اليوتيوب والانستغرام. ربي يحفظكم، ربي يخليكم. وانت ولا انت اذا ما راكش مابوني معنا في la chaîne، abonner دوكا، خاطرش les vidéos راهم جايين بزاف شابين. كي نهضروا على ساسكاتون، حبيت نقول لكم بلي توحش ساسكاتون بزاف بزاف. البديجه البارح في الليل كنت نخمم باش نرجع لساسكاتون، وكي نرجع لتما ساسكاتون، علاش ساسكاتون نحس هذاك الدفا تاع الحومه هنايا مازال ما لقيتوش في فانكوفر. فانكوفر على بالكم مليحة بزاف كبيرة، وانا مازال ما عتدتش لهذيك الحياة في la cité كبيرة، مازال ما والفتهاش مليح مليح في الخدمة، في السوقان، في كلش، لاكم برومو منا هاد الصوالح كامل مازال ما والفتهمش. على بالي بلي فانكوفر بزاف مليحة، mais توحشت دوكا ساسكاتون، توحشت الاصدقاء تما، توحشت الخدمة، توحشت les clients ديالي، على خاطر ساسكاتون هي البلاصة الاولانية اللي راحت ليها تما في كندا. تما هذيك هي ولاد حومتي، ولاد شغل العش ديالي. شبيه هذوك الديور. المهم عين على ربي نبداو la journée تاعنا. City of Vancouver. $60. شفتوا علاش ما نحش فانكوفر؟ $60 خاطرش قالوا لي ما عندكش ال permis باش تقاري هنا، وانا داوين موفيت هنا ما على باليش même pas بلي تحتاج permis. هذه هي صباح الخير. صباح الخير تاع فانكوفر، هاي صباح الخير تاع فانكوفر. قال لك واش تقول هنايا؟ هذه la première fois ندي procès هنايا. قال لك شوف $60 with discount، تسمى ينقصوا لك في ال prix، هذا نص prix. قال لك $60 كان تخلصوا قبل نوفمبر 19، و100 $ كان تخلصوا بعد نوفمبر قبل le 10 ديسمبر، و150 $ كان تخلصوا بعد 10 نتاع ديسمبر. يا خو عباكم هذه تيكية. الحمد لله يا ربي على الصحة، الحمد لله يا ربي اللي كيما نقولوا وفقنا ونخلصوا هاد التيكية. ونهاري دوكا كيما نقولوا ما نكذبش عليكم، نهاري ونهاركم دوكا راهم كيف كيف، ونهارنا دوكا ويسموه طالع. هاي نتكل على ربي. كنا رايحين downtown دوكا لازم نروحوا لل city hall كيما نقولوا البلدية باش نخلص التيكيه هذه. خلصوها $60 ونكملوا la journée ديالنا، نروحوا نخلصوها. من بعد لازم دوكا نشري permis باش وين نقاري قبل دوكا باش ما يزيدوش يمدوا لي تيكيه واحدة اخرى، procès واحدة اخرى. من بعد نهبطوا downtown. عين تكلا ربي. هذاك اللي غادي procès. حنا. هنا في فانكوفر، تسمى pour le moment، لهذا الوقت دوكا اللي انا فيه، هي الحال والله غير الحال برك، راهي 12 degrés، 12 درجه، وفي ساسكاتون راهي ناقص 20. تسمى ماشي affaire، راك فاهم؟ تسمى كندا ماشي كاع affaire كي تلحق للحال. المهم راح نجيبو فيها قهوة دوكا قبل كلش، نجيبو فيها قهوة قهوة قهوة. Hi, what can I get for you? Hi, can I have a medium double double, please? Yeah, for sure. Would you like a muffin with that? No, just a coffee should be fine. Thank you. 195 extra, please. Thank you. How much again? 195. Okay. Can I pay debit, please? Thanks, man. Yeah. You too. Take care. أو استنى فيا ليك. Thanks, man. او قهوة دوكا نروحوا la cité نجيبو فيها. déjà على بالكم لازم نروح la cité، bon ما كنتش حاب نروح باش نخلص procès، mais دوكا لازم نروح la cité باش نبدل ال permis تاعي باش نديرو تاع فانكوفر ماشي تاع البلاصة اللي كنت عايش فيها. عندك راني لحقت. هذه هي البلدية تاع فانكوفر. دوكا تفكرت باللي مانيش حنخلص ال procès هذه برك. على كل حال لازم نبدل، شوف نبدل ال permis ونبدل l'adresse وندير inspection، تسمى inspection contrôle technique للطوموبيل ديالي باش نقدر ندير لها البلاكا تاع matricule تاع فانكوفر. كنت على بالكم كنت شفت حاجة تضحك. المهم كنت داير في بالي باللي زعما نهاري انا تسمى شغل بدا صباح الخير عندك procès، mais شوفوا هاد الحاجة، هذه وحده، هذا عطاو له procès وهذا عطاو له procès، هذاك ما عطاولوش procès. هاد ثلاث طوموبيلات داو بروسيات. بصحتك خو، بصحتك خو. Excuse me, I need to pay ticket. Ticket is here. Right there? Okay, thank you. دوكا قالوا لي باش تبدل l'adresse تاعك لازم تروح عند ICBC، وباش تبدل ال permis تاعك لازم تروح عند ICBC تاني. تكون على ربي عطاوني هديه، خلصت 60 دولار، وهذيك المرة ما خلتنيش نكاميري داخل parce que vraiment ممنوع راك داخل البلديه. نروحوا مشي يا خير، دوكا خلي طوموبيل مقاريه هنايا، خلص parking ونروحوا نتكلوا على ربي. وعندي ال Converse اللي شريته هذيك النهار، ال Converse جاني شوية كبير، او لازم نرجعوا او نجيب واحد صغير. هذيك النهار شريت ال 10، دوكا لازم نشري 9 et demi. يا ربي ان شاء الله يكون عندهم، قولوا امين. When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. When the world seems to shine like you've had too much wine, that's When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore. Bells will ring, ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling-a-ling. الشرطة الشرطة الشرطة. Tippy tippy like a guitar umbrella. When the moon hits Bon. your eyes. كاين ثلاث صوالح حبيت نعطيهم نصيحة للناس اللي قدي ولا اللي صغار عليا. Déjà يروحوا story time، story time. ترى bon، الحاجة الاولانية اللي حاب نديرها هي What's up, man? What's up, bro? What's your name? Do you wanna be in my vlog? Sure. What's your name, bro? Yo, sorry, shout out, service, I'm not nervous. That's hot, Paris Hilton. Fucking hell, there's 50,000 freaking shit busting like White Russian. Crush your touch, hush the busting. Heads your best, sick of dead. You're Russian, right? Russian, yo. Yeah, fucking yeah. Sorry, Yeah. Give me a high five, brother. What's your name? Campino, yeah. Yeah. Soft Campino candy, yeah. Yeah. Woo! Okay. الحاجة الأولانية أتعلم الإنجليزية. الحاجة الثانية أشري كتاب تاع تنمية بشرية وديه معاك اللبسيد يوميا، كيما تلقاش واش تقرا أبدا قرا هذاك. والحاجة الثالثة دايما سقسي روحك وعلاش هذا الإنسان راهو فرحان وعلاش هذا الإنسان راهو غضبان، كي تكون تهضر مع إنسان، مع والديك، مع الناس برا في كل بلاصة. علي الحق دوكا عند ICBC. عباكم بدا يطيح البرد، رحت نعاود وليت للطوموبيل باش نجيب جاكيطه، بعد قلت والله غير ما نمشي هاي نروح نسوقو direct لعندها. Thank you. قالوا لي لازم تجيب معاك la résidence، لازم تجيب معاك باسبورك. قالوا لي كنك راك انسان جديد، نفتحوا لك ملف جديد هكذايا. وقالت لي باللي لازم تجيب لنا ال record تما تاع ال driving تاعك، تاع السوقان، شحال عندك من tickets، شحال عندك كلش. المهم دوكا حنا ما على باليش علاش نهار اليوم راهي الحالة تصرا هكذا، الحالة شغل حاجة ما راهي تمشي في بلاصتها. Mais دوك نحوس وحلاش يا ربي، ان شاء الله ربي يسهلنا. المهم راني جيعان نروح ناكل حاجة ان شاء الله حلال، باش ما تسقسونيش كامل est-ce que هاد الماكلة حلال منا. انا دوك نقول لكم على الحلال. كي يكون عندي تما نطيب في الدار ناكل حلال، mais كي نكون على برا وما كاش من تاكل اضرب. يقول لك هما تاع اهل الكتاب كامل يجوز، تما تاع واسمهم تاع المسيح وتاع النصارى لحمهم يجوز، وهنا ماشي عالم والله اعلم. تما الا عندك معلومة ومنا زيدها علينا. هنا بزاف الناس كاين اللي يختلفوا، كاين اللي يقول لك ما حرام وكاين اللي يقول لك ماشي حرام تاكل تما تاع اليهود والنصارى. Mais la différence بيناتهم غير هذاك يقول لك حلال وهذاك ما يقولش حلال. المهم ربنا هو اللي يحاسبنا وربي هو كلش. كاين هذوك واحد la question على بالي بلي كامل راكم حابين تسقسوني عليها، وشنو الكاميرا اللي شريتها؟ الكاميرا اللي شريتها واسمها Canon EOS M3. M3 هذه مليحة، portable صغيرة ماشي كبيرة بزاف، فيها اللي كانوا يتقلب باش نقدر نشوف روحي من ذاك، خاطر نشوف روحي في الفيديو نعاود نقولها وا ما نحطها لهمش هذه، ما نحطها لهمش. والصوت دوكا راني نستعمل ال Rode microphone، ال Rode microphone حاجة قوة، crispy sound، تسمى الصوت راح يكون شباب. الله اعلم. دوكا هذه la première vidéo اللي راح نخدمها، اول فيديو راح نخدمها، والكاميرا so far كيما نقولوا عجبوني للزوج. La qualité بزاف مليحة، ما على باليش دوكا لا تبان مليحة ولا لا، لا mais تقدر directement شغل نجيبكم من وجهي directement هكذايا نعاود نرجعكم. تسمى المهم دوكا كي نكمل هنايا نروحو نهبطو عند Sport Chek. شكون يشفى كيما قلت لكم على ال Converse؟ Converse دوكا لازم نبدلها، وعندي ال boots تاع l'ami ديالي حبت ثاني تبدلها، جاها صغير. اول مراتيك نروحو تما عند Sport Chek نشوفوا واش عندهم ال collection تاعهم، وان شاء الله يكون عندهم داخل stock باش نقدروا نبدلوهم. هذه في الدخلة تاع الفيديو كنت حاب نقول لكم باللي هذا الفيديو على بالي بلي ولفت لكم كيما نقولوا les vidéos. فيهم نصائح وفيهم صوالح كيما نقولوا يفيديكم. Mais اليوم حبيت نديكم pour la journée كيما نقول ما فيهاش نصائح بزاف ونا juste حبيت نديكم journée معايا كيفاش ندير انا صوالحي هنايا، كيفاش نعيش حياتي، خاطر كاين بزاف اللي فوطاو على ال daily vlog، ما على باليش كاين بزاف اللي الناس حبوني ندير يوميا تسمى يوميات معايا. هذه هي اليوم ما خدمتش، قلت هيا نروحوا نديروا نقضوا كيما نقولوا العفايس الرئاسية قبل، وقلت نديكم معايا. دوكا نهبطوا عند Sport Chek. DMV هاملك ICBC. هي قالوا لي ممنوع نستعمل الكاميرا هنايا، mais شحال نكره هذه، mais معليش نستعملها anyway. راني دخلت هنايا غير نشوف ما كاين حتى واحد، ان شاء الله ما يتبع فيا هذيك المرة. المهم راح نبدل دوكا ال Converse ونبدل، راكم بعد 5 دقائق. هذا Sport Chek مجمع كاع les marques، مجمع كاع les marques وحاطينهم في الحانوت هنايا. المهم ان شاء الله هذه الموسيقى ما تخرج في copyright. هذه شابة، شحال دير هذه؟ Focus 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 focus. المهم دير 30 دولار. That one is the So this is the one that's going with me, right? And yeah, this one size 10 has to stay. And this one has to stay. So I'm gonna take this to me. Take care, yeah. ما نكذبش عليكم اليوم والله غير عييت. رحت للبلايص بزاف، درت بزاف صوالح. راني حاب دوكا نروح للدار ونرتاح. تعرفوا هذاك المثل الضرب يعرف ما ضربوا ضربوني نجيب ما زيدش يمدلي فيك، ما زيدش يمدلي بروزيه، خلاص انتهى امر. المهم ما تنساوش thumbs up. ما تنساوش abonnez في la chaîne الا ما راكش مابوني معنا. انا jamais نشجعكم باش تابوني في la chaîne، شحال حنين انا بزاف ولا لا كاين ولا لا، ما نحبش ندير لكم تما نضيع الوقت بزاف. mais المهم ان شاء الله ربي يحفظكم وربي يحفظنا وربي ان شاء الله يزيدنا في الخير. واليوم كاين coucher de soleil، ما كاش من نحكمو، dommage. المهم نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي، ان شاء الله هذا ال vlog يكون زاد لكم شوية تما تاع المعرفة عليا انايا، ونتلاقاو ان شاء الله في ال vlog الجاي. هيا السلام عليكم.